في الفيديو ده هقولك كل التفاصيل اللي تطلع معاكي البيتي فور مظبوط جدا، وكمان هقولك الحاجات اللي بتقف معاكي وقت الشغل. ومش كده وبس، انا هديكي عجينه ناجحه جدا ان انت تعمليها بالكيس او تعمليها بالمكنه، وهقولك ازاي تظبطي درجه النعومه بتاعه البيتي فور، وازاي تخليه يحافظ على رسمته جوه الفرن وما يسحش منك، وكل ده بنفس العجينه. بس هقولك حاجات صغيره جدا هتخليكي تطلعيه بالشكل اللي انت حباه، وهقولك ازاي تحافظي على الفراغات عامله كده او تطلعيه الفراغات بتاعته ضيقه بالشكل ده، وده ناعم وده ناعم. وهعرفكم الفرق بين بيتي فور ناعم وبيتي فور نواعم، لان في فرق بينهم. فيلا بينا ندخل على الوصفه ونعمله بطريقه سهله وبسيطه، ومش هياخد مننا وقت خالص في تحضيره. اهم حاجه لو عجبتكم الوصفه ما تنسوش تبعتوها لاصحابكم علشان هم كمان يستفيدوا بالمعلومات اللي هتكون في الفيديو ده. معايا 800 جرام زبده بدرجه حراره الغرفه، عايزاها تكون لينه علشان لما نضربها بالمضرب تكون سهله وما تكسرش معايا المضرب. ولو عندك عجان فالموضوع هيكون اسهل بكتير. وهضيف عليهم 270 جرام سكر بودره يكون منخول علشان ما يكونش فيه اي تكتلات تبوظ لنا الوصفه. وما ينفعش تضيفي السكر حبيبات عشان مش هيدوب معاكي برضو مع الزبده. دلوقتي زي ما انتم شايفين احنا ضربنا الزبده مع السكر، وكل شويه هنزل الاجناب كده واضرب تاني علشان اضمن ان السكر كله داب وما بقاش فيه اي تكتلات لحد ما اوصل للقوام الكريمي اللي انتم شايفينه ده. وفي الوقت ده هضيف معلقه صغيره فانيليا سايله، وهضيف رشه ملح ومعلقه صغيره قصنص حليب، وده السر اللي بيحطوا المحلات علشان الطعم المختلف اللي انتوا بتدوقوه. وهنزل عليهم ببيضتين وصفارين بالتدريج علشان اتاكد واضمن ان البيض كله اختلط مع الزبده ومع السكر. واحنا بنضيف الصفارين علشان البيتي فور يطلع ناعم ودايب. وطبعا بتنزلي الاجناب كل شويه لما بتضربي، وهتفضلي تضربي وتنزلي الاجناب لحد ما تحسي ان البيض كله اختفى والزبده ترجع كريمي تاني. وفي الوقت ده معايا كيلو دقيق هشيل منه قد ما هحط كاكاو. يعني لو انت هتعملي نص ابيض ونص كاكاو هتشيلي كميه الدقيق. يعني مثلا لو انت هتضيفي ربع كوبايه كاكاو هتشيلي ربع كوبايه دقيق. وفي الوقت ده انا شلت نص كميه العجين وضفت الدقيق اللي انا شلته. نسيت اقولك ان ابتداء من اضافه الدقيق احنا مش هنضرب جامد، احنا مجرد هنخلط الزبده بالسمنه مع الدقيق على خفيف، علشان احنا مش عايزين الدقيق بتاعنا يطلع له عرق والعجينه تطلع يابسه معانا، احنا عايزينها ناعمه ودايبه. ودلوقتي كده عجينتنا جاهزه. ركزي بقى معايا من اول هنا لان الحته دي مهمه جدا. انا مليت كيس التزيين وزينت بقمع 6 اف تي، وزي ما انتم شايفين العجينه سهله مش ناشفه او قاسيه. وطبعا النوع ده اللي هو بنسميه النواعم لانه بيكون ناعم جدا، والرسمه بتاعته بتفرش شويه وبتكون الفراغات ظاهره فيه، وبيكون معاكي بطعم البسكوت النواعم بالظبط. هو بيتي فور بس بطعم البسكوت النواعم بالظبط. طيب انا عايزه دلوقتي البيتي فور بتاعي يطلع الرسمه بتاعته ظاهره، وينفع اعمله بالكيس وينفع اعمله بالمكنه. فهعمل ايه؟ هضيف 200 جرام دقيق على العجينه بتاعتي زي ما انتم شايفين تبقى ما بتلزقش كده. انا حابه اوريكي العجينه وحابه اوريكي الرسمه هتطلع معاكي ثابته بالشكل اللي انت شايفاه ده. وتقدري طبعا تزينيها بمربى او تزينيها زي ما انت حابه. انا هزينها بمربى كده وهزينها كمان بالمكنه قدامي. وزي ما شفتي هي العجينه كده كده وعجينه واحده، بس انت اللي بتتحكمي بايدك ان انت تطلعيها الرسمه مش ظاهره او ان تكون الرسمه ظاهره معاكي حتى لو دخلت الفرن. وكمان تنفع تتعمل بالكيس وكمان تنفع تتعمل بالمكنه. يعني لو انت حباه نواعم هتضيفي كيلو دقيق، ولو انت حباه ناعم هتضيفي كيلو 200 جرام دقيق. وبالنسبه للكاكاو لو انت عايزاه نواعم هتضيفي ربع كوبايه كاكاو وعلى حسب لون الكاكاو اللي عندك. ولو انت حباه ناعم والرسمه بتاعته تكون ظاهره هتضيفي كوبايه وربع كاكاو اسباني غامق. وهنا بعد ما دخلته الفرن على درجه حراره 200، وزي ما انتم شايفين انا حابه اوريلكم الفرق دلوقتي بين النواعم والناعم. الفرق بيكون في انه بيفرش شويه وبيكون الفراغات عاليه فيه، وكمان بيكون طعمه طعم البسكوت النواعم. انما البيتي فور الناعم بيكون الفراغات اقل منه كده شويه وبيكون ناعم جدا برضو، وبيطلع معاكي كل الرسومات اللي انت حباها اذا كان بالكيس او بالمكنه. ودي طبعا مش وصفه البيتي فور الوحيده اللي موجوده، اكيد في وصفات كتير لسه هعملها معاكم، وفي وصفه تانية بعجينه تانية هتلاقوها موجوده برضو على القناه. وبكده تكون خلصت وصفتنا للنهارده، وبتمنى تكونوا استفدتوا ولو بحاجه صغيره منها. ما تنسونيش من دعمكم ليا باللايك والشير والسبسكرايب، وما تنسوش تفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل فيديوهاتنا اللي جايه.